لا تحزن إن الله معنا. Okay شرف، هاي اليوم الفيديو عن MM2، راح العب MM2. اذا متت بغير لون سكني. طبعا بعرف اني سحبت كثير ايام، سحبت تقريبا شهر، بس لانه يعني تلفوني خرب وانا اصلا بلعب تلفون ثاني، ما بلعب تلفوني، بس ان شاء الله راح اصلحه الاسبوع الجاي. لما اصلحه راح العب فيه، واخيرا راح ارجع اصور زي قبل. يما وكمان تقريبا يعني خلصت الامتحانات الشهر الثاني. Okay يما، باقي بس امتحانات الشهر الثالث واعطل اخيرا. لما اعطل راح ما اسحب ولا يوم، بس مش ولا يوم يعني راح اسحب بس مش كثير. وكمان التليفون اللي انا بلعب فيه مش تليفون iPhone، يعني لازم اوقف عشان اطلق. حظي معفن. Okay راح احاول افوز وانا بوقف عشان اطلق، انا مش متعودة المشكلة، صرت ساعة قاعد بمشي وبطلق بس مش راضي يطلق. Bro يلا تعالي spam bro، يلا ادخلي. فزت وانا عند ابلعي. Okay بس اموت بغير لون سكني. Okay ابدا ال game. الله زي Roblox. Okay ما في غير 4 اشخاص اصلا. ال power، اصبروا اشوف haste، خلينا نقلل الجودة شوي. لا مش. Okay hello تعالي bro، كيف ما ماتت؟ Okay تعال انت الثاني متخبي هون، مسكتك bro. تعال مين باقي؟ اشتقت لقناتي، تذكرت اني لازم اوقف عشان ارمي. Okay okay بدأ ال game. Murder مرة ثانية. طبعا بدي اسألكم انه هل MM2 انا الوحيد اللي عندي بتعلق ولا كلكم زيي؟ يعني لانه MM2 صاير هاي الفترة كثير بتخزي وتعلق، بطلت ادخلها اصلا. يعني اشوف حتى ما جمعت candy. اصبر اورجيكم. يما شفتني، اورجيكم كم جمعت candy. دقيقة بس باش اموت. Hi bro bro. يما المشكلة لازم اوقف عشان ارمي. Bro bro. Sorry bro. Okay خس شكلي ما حموت اليوم. اذا انطعنت طعنة واحدة خلاص بطلع ايده. متت. Okay راح اغير سكني اخيرا. Okay جيت عند عجلة الحظ، هسه راح ادورها. يا رب لون حلو يا رب. Okay حطيت 10 الوان. Okay اخضر، اصلا يمكن ما عندي لون اخضر بس راح اشوف يا رب. Okay راح اشوف هسه اذا عندي لون اخضر ولا لا. Okay لقيت عندي لون اخضر هو buttercup، فللاسف انه راح البس اخضر مع اني ما بحب اللون كثير بس هو حلو يعني، بس انا ما بحبه. Okay صح اسوي اللبس وارجع لكم. Okay دخلت، هو اخضر واسود بس لا المشي نسيت اغيرها. Okay دقيقة اغيره وارجع لكم. خلينا نشوف المشية. Okay صارت مشية طبيعية. هسه خليني استنى ال game يبدأ. بدأ ال game. خس. Okay حاول ما اموت لاني ما لحقت احط ال skin اصلا. لو سمحت. يما hi. يما يما. Okay مو هي. القاتل عنده نار، قاتل عنده نار. Okay هاي البنت، سك الباب. Candy. يما في الجهة الثانية افتح. Okay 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 سكر سكر. يا رب ما تكون اجت، يا رب ما تكون اجت، يا رب ما تكون وراي، يا رب ما تكون وراي. Okay افتح بالله عليك. Okay ما اجت ما اجت. You and I. Okay Sheriff وين؟ Hi Sheriff، hi. وين ال Sheriff؟ Okay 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 okay. ضحيت بحياتي عشان الشرف. مش هي، مش هي. خليني اهدي، relax. ما لحقت احط skin. okay اجيت عند عجلة الحظ، هسه اعملها مرة ثانية. يا رب، بسم الله. اسود، yes. okay حسوي اللون اسود وارجع لكم. okay طبعا خليت اللون، اسمه لون ال skin اسود، فهسه حدخل. okay دخلت. okay والله اشوف ال skin بس اهم يعني من هون في صورة بنت، بس يلا عشان كنت اسوي هذاك ال lag بس ما زبط معي، طلع كذب، بس انا غبية لاني صدقت. طيب هاي اصبروا اورجيكم الحركة هاي، هناك بعملها بصورة العرض، بصورة تبعت روبلوكس، وبتصير بنت. بس هي زبطت، بس مغبشة، ولازم اخلي الشخصية دبة على الاخر عشان تزبط كمان. okay بدأ ال game. خس الله ما احلى لاي يا اخي. انا ما دخلت MM2 صار لي شهر يمكن، من يوم ما نزلت هذاك الفيديو بعدين بطلت ادخل، لانه كثير بتعلق، صايرة معفنة كمان. يمو مش لازم اموت لاني ما لحقت احط ال skin. please please اتركوني بحالي. okay شرف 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 شرف. يا رب يا رب، بسم الله. okay bro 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 دقيقة. okay عادي ما حغير skin لانه هي مش القاتل قتلني، الشرف اللي قتلني، ما لحقتش اموت يعني، قصدي ما لحقتش اعيش. okay بدأ ال game. خصيصو مش لازم اموت من القاتل مو من الشرف، لانه الشرف لو قتلني هو قتلني بالعمد، ما لي دخل. راح اروح اتخبى، راح اتخبى هني. okay لا هذا مكان تافه بصراحة. يماي. okay لحق البنت. هاي اهرب يا معلم. يما. okay كنت حموت، كنت حموت. hi bye. ماما. جيت عند عجلة الحظ وهسه راح اعمل اللفة هاي. يا رب يطلع لي شي زي الناس. اخضر مرة ثانية، لا ما بزبط، لازم لون ثاني. فراح ارجع الف. okay يا رب يا رب يا رب. okay احمر، احمر طلع لي، لا احمر ما طلع لي. بدي اشيل الاشياء اللي طلعت لي، اصبروا. هسه حسوي اول شي skin احمر وارجع لكم. okay طبعا هي skin ي الاحمر، كيف بس ممززني. okay ابدا ال game. خسيسو مش لازم اموت لاني ما لحقت احط ال skin، يعني لازم اخلي الفيديو لو متت مرتين مش مرة. يما يما مين مين قاتل؟ مين قام murders murders؟ مين murders؟ hi hi يما يما murders. okay candy، انا معي candy صح؟ هيو. بس ليش ما في لون احمر؟ يما murders شرف. لا لا اصبروا. يما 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 يما. oh my god oh my god oh my god oh my god. كيف؟ okay survivor. بال survivor كمان مش عادي اموت، بس لو كنت زومبي عادي. okay انا الشرف مش عادي اموت. oh my god bro bro. ليش؟ ما لي دخل يا اخي، survivor اكيد حموت يعني. طيب اذا قتلت sheriff ما بغير ال skin. خليني اروح ادور ال sheriff. Where are you? بعدين حخلص الفيديو. Hi يما، ولا حد يقتله مشان الله. بقدر ارميه؟ بقدر ولا لا؟ جرب. لا ما برمي. هجوم. تعال جاي، وين رايح؟ فزنا، yes. هاي خلص الفيديو، وهيك بنكون خلصنا الفيديو. يلا bye.